الطالبة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، يسرنا أن نقدم لكم الإذاعة المدرسية لهذا اليوم، وخير ما نستهل به يومنا هو آيات من الذكر الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. بعد أن استمعنا إلى آيات من كتاب الله، نستمع إلى مقتطفات من هدى النبوة وحديث شريف والطالب ليان يوسف. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول صلى الله عليه وسلم قال: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قالوا يا رسول الله ومن يأبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. حي الطالبات. شكرا. الحكمة هي دليل العقلاء وخلاصة تجارب الآخرين، فتعالوا نتعرف على حكمة اليوم والطالب ألمى يوسف. حكمة اليوم: لا يحزنك أنك فشلت ما دمت تحاول الوقوف على قدميك من جديد. شكرا. حي الطالبة. والآن مع فقرة هل تعلم، والتي تقدم لنا معلومات مفيدة ومتنوعة وتقدمها الطالبة جنى ماهر. هل تعلم أن ضوء الشمس يستطيع الوصول لغاية 80 مترا في المحيط؟ هل تعلم أن غروب الشمس على سطح المريخ يبدو أزرق اللون؟ هل تعلم أن اليوم الواقع على كوكب الزهرة هو أطول من سنة كاملة على كوكب الأرض؟ هل تعلم أن قوة الجاذبية الأرضية تقل بنسبة 3% فقط إذا ما ابتعدنا عن سطح الأرض بمقدار 100 كيلو؟ أحسنتِ حي الطالبة. والآن مع فقرة وطنية والطالبة ليان منذر. الوطن أكبر كلمة التي تلعب أفواه الناس من جنوب ألفاظها، فيتذكر لديهم مع تقارب الأيام تعريفا واضحا من ذلك البقعة التي يقتلون فيها. الوطن هو الزرع الذي يتقلب الإنسان بين يديه، فلا يجد نفسه في آخر العمر إلا يضم بين حنايا ياسر الروح. حي الطالبة. والآن مع برنامج التدخلات العلاجية مع الطالبة سوار سامر. ما هو برنامج التدخلات العلاجية؟ هو برنامج وطني يهدف إلى دعم تعلم الطلبة من خلال تدخلات عاجلة بالتزامن مع بدء العام الدراسي. تهدف إلى مساعدة المعلم لسد التجارب التعليمية لدى طلبته ورفع مستوى تحصيلهم عبر الاستفادة من المواد المساندة ومواد التعليم المبني على المفاهيم والنتيجات الأساسية. بكم نلتقي ومعكم ننجح. تمنياتنا للجميع بالتوفيق. شكرا. حي الطالبة. كانت معكم مقدمة برنامج حلا عماد بإشراف المعلمة الفاضلة أمل بزاري، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا للجميع. شكرا.